شايفك مكيف. يا عيني يا عيني. عزف لي غنية اسطنبول يلا. ما بعرفها عمي. ولك شلون ما بتعرف؟ ما بعرفها. رح سمعك. اسطنبول يا ليل، اسطنبول اسطنبول، اسطنبول يا عين يا عين يا اسطنبول. يلا يلا معي. اسطنبول يا. ماله هون؟ ايه طبعا اكيد راح. تعال نشوف لنا شي تاكسي توصلنا. معلم اطلع ورا السيارة هديك. صباح الخير. عفوا صباح الخير. أول مرة بجي على اسطنبول، ما بعرف الطريق، لهيك أنا بدي إياك تطلع وراهم. بأمرك أنا، ما في حدا بيضيع بهالبلد. ألو بابا، هلا وصلنا. لقاها رفيقك؟ لسه ما بنعرف. يا حيوان أنت مو طالع سياحة. Was ist los? Schatz, nicht wichtig. Schlaf du. شو بو؟ شو بيعرفني؟ معلم موبايلك عم بيرن. سمعانه. الو. الو محرم، شو صار معك؟ لقيتها؟ ما لقيتها. شو عم تقول؟ بجوز ما كانت بالطيارة، ما شفتها. انتم متأكدين انها اجت؟ الله يلعنك. ما لقاها؟ من يوم يومك مانك نفعان بشي، روح. عيب هالحكي زاهر، والله من ساعة ما حكيتني رحت على المطار ونطرت ساعتين هنيك، يعني شو بدك يعني اعمل اكثر من يلي عملته؟ خلص ماشي. انا بالمحل، تعوا لعندي. وين؟ دولاب تيري. دولاب تيري؟ معلم بتعرفها شي؟ بأمرك أنا. ماشي جايين لعندك. عم استناكم. ما لقاها يقطع عمره. لتكون ما سافرت أصلاً. بابا بيذبحني، والله بيذبحني. منين جاي؟ برلين. جايين زيارة؟ أول مرة بتجوا لهون؟ اسطنبول بلد حلوة كتير. برلين كمان ما بها شي، هيك سمعت. وين ما كانوا يلي بتحبهم لازم تلحقهم. حبايبك يلي بتقصدهم ساكنين هون ولا ببرلين؟ هون ساكنين. الله يجمعك فيهم. شايف البحر كيف غير البلد؟ اسطنبول كبرت يا رجل. جسر البوغاز وين صار؟ شو مفكرنا جايين سياحة؟ صباح الخير. أهلين يا بنتي، لوين؟ شايفك حاملة أغراضك. مزبوط، رايحة أفطر وراجعة. لك اتركي شناتيكي عنا. مثل ما بدك. آسف ما عنا فطور هون. ولا يهمك، باكل. شو طلبك؟ شاي. بتحبي تاخدي فطاير مع كاسة شاي؟ طيب. بتحبيها باللحمة ولا بالجبنة ولا بالسبانخ؟ ما بتفرق، على ذوقك. ممكن تشكيلة فطاير ومع كاسة شاي؟ ممكن طبعاً. روح وديهم. فيهم العافية. شكراً. وقف هون، لا تقرب أكثر. اسألوا هون على العنوان. يعطيك العافية. الله يعافيك. شكرا. استنى، ما بدك الكمالة؟ لا شكرا. عندك محل تنام فيه؟ ها؟ بتحب دلك على اوتيل؟ لا شكرا. مثل ما بدك.